خلق وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
وخلق رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين المفلحون
माशाल्लाह जजाकल्लाह. ज्यांना हा ठराव हा